على فطرة جدتي. حبيت الحسين. لذلك راح اسولف عنه فطرة. مولاي ابو علي، اول شوفة شفتك صورة بالبيت شيخ، وكنت لابس غترة خضرة، ومن الصورة احبك واحكي وياك مني يضيق بي الكون كبره. مولاي ابو علي، البيت الما الك بي صورة يا حسين واجب ينهدم يعطيك عمره. اتذكر قبل بايام عاشور، اتذكر قبل بايام عاشور ياخذنا ابوي وناس كثرة، ويجينا الشيخ كان ويبدو ويقول اليوم السابع وعلى الخوه نقره، وابوي بلاوع بالسابع يقوم ينزل شماغه ويحطه على خصره. واقول له ايش بيك ابويا؟ يقول لي ويلا بالسابع حسين انباق ظهره. مولاي ابو علي، انت اول مطشر جامع الناس، واول محبس انت بلا شذرة. انت اول مطشر جامع الناس، واول محبس انت بلا شذرة. ام شقد حنينة اقبالك تضيع، خدمت موكبك تحسبها عشرة. وانا من جدتي حبيتك هواي، عشق وادم فقيرة وناس فطرة. احترام لصورتك يا حسين بالبيت، احترام لصورتك يا حسين بالبيت، من تمهلي وممدودة سفرة فراغ نخلي قد الصورة مولاي، وام تقول لا تدن شعره، ما يقعد ابوي بهذا المكان. احترام لصورتك ما ينطي ظهره. الله يحفظك، الله يستر عليك.